بعجينة قطنية عملت شريك أو بريوش أو المنجقونة البورسعيدي، وفي ناس بيقولوا عليها كفلة. أي مكان اسمها ايه، فهي قطنية هشة وطرية وكمان طعمها لذيذ جدا. أول حاجة هعملها هي الخميرة. هنا معايا نص كوباية مية دافية، معلقة ونص خميرة فورية، معلقتين سكر، نص كوباية دقيق. هقلبهم كويس جدا مع بعض وبعدين هغطيها واسيبها في مكان دافي لحد ما تختمر. ودي الخميرة بتاعتنا. هنا معايا كيلو من الدقيق نخلته، وبعدين هضيف كوباية سكر بودر، وكمان ضفت 3 معالق لبن بودر ومعلقتين كريم جانتيه خام، بس الكاميرا ما جبتهمش، ومعلقة كبيرة بيكنج بودر، وهقلبهم كويس جدا. وبعدين هنا معايا بيضتين، بس كل بيضة فيها صفارين. هقلبهم كويس جدا وهضيفهم على المكونات الجافة، وبعدين هضيف الخميرة بتاعتنا. كان معايا كوباية ونص من اللبن، هضيفهم بالتدريج. هقلب كده وبعدين هشغل العجين. هنعجن العجينة لحد ما تبقى ناعمة خالص. هبتدي بقى ان انا اضيف باقي كمية الحليب. تمام كده، العجينة بقت كويسة، بس طبعا هضيف اضافة مهمة جدا، كوباية من الزبدة، ودي طبعا بتفرق في طعم الوصفة. هعجنها كويس جدا لحد ما تبقى ناعمة بالشكل ده. عجينة طرية وهشة وسهلة جدا في التشكيل. هبتدي بقى ان انا اقطعها 4 تربع واشكلها. قطعتها على 4 اجزاء، هغطي 3 وبعدين هبتدي باخد الجزء اقطعه قطع صغيرة، هفردها كده اسطوانة واقطعها قطع صغيرة، وابتدي بقى انا اشكلها اول شكل معانا. زي ما احنا شايفين كده، سهلة جدا. هنا بقى حطها في الصينية، دهنت صينية زبدة وبعد كده حطيتها كده وهغطيها واسيبها طبعا تختمر مدة لا تقل عن ساعة، لحد طبعا ما حجمها يتضاعف. وده الشكل التاني بتاعنا. عجينة بص يعني مش عارفة اتحكم فيها، من يعني طرية جدا وهشة وبتروح وتيجي معايا وسهلة جدا. وده تاني شكل معانا. هغطيها برضو وهسيبها تختمر. هنا معانا الضفيرة. عملت التلتين والتلت، جبت التلتين تنيته كده وجبت التلت وعملته بالشكل ده، وهبتدي بقى ان انا اضفرها بالشكل ده. اخر شكل معانا هسيبه كده يعني سادة، يعني عامل زي العيش الكايزر بالشكل ده. هغطيها لمدة ساعة علشان حجمها يتضاعف. هنا جبت بيضة او بيضتين، حطيت فيها معلقتين من اللبن وكمان فانيليا، وابتدي بقى ان انا ادهن كده بالفرشة من الوش كده زي ما احنا شايفين، وارش السكر طبعا يكون خشن بالشكل ده. طبعا هحطها في الفرن على درجة حرارة 200 لحد ما يبقى لونها يعني يبقى ذهبي، لان هي ما بتاخدش وقت في الفرن. يعني نخلي بالنا علشان المعجنات ما ينفعش تاخد وقت كتير في الفرن عشان ما تنشفش. بس كده. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ بجد طعمها جميل جدا وهشة وطرية، ولازم تجربوها. والى اللقاء في فيديو جديد.